السلام عليكم ومرحبا بكم خوتي في شهيوات مرجانة. كنتمنى من الله الفيديو ديالي يلقاكم على خير وبخير وفي الاحسن الاحوال. يا ربي تستركم وتحفظكم وتعطيكم ما تمنيتو. الله يحفظنا ويحفظكم من مصائب الدنيا. عندي خوتي هنا نصف كاس من الزيت. عندي خوتي هنا كنضيف الغلمي، كنضيف عندي هنا واحد الكيلو. كنضيف اخوتي المعدنوس، كنقبطو انا ما تنقردوش، ما تيعجبنيش نقرد الربيع في الكسكس، انا كنضيف غير المعدنوس. غادي نضيف اخوتي هنا البصله، واحد 3 ديال الحبات يكون بالحجم كبير. عندي هنا الحمص، تقريبا كاس وشوية ديال كاس العنبه وشوية. عندي ضفت هنا، كتضيفوا الحمص على حسب الاختيار، تعجبكم الحمص غادي تضيفوا كمية شوية كثيرة، ما عندكمش معاه بزاف غتضيفوا شوية، هذاك الشيء على حسب الاختيار ديالكم، ما غاديش ينقص لكم من الجودة ديال الكسكس او يزيد لكم فيها. عندي اخوتي هنا التوابل، ضفت 2 معالق ديال الخرقوم، وعندي اخوتي معلقه ديال الابزار وفلفل اسود، عندي معلقه ونصف ديال الخرقوم اللي هو جنجبير، وعندي معلقه ديال الملح. غادي نضيف شوية ديال الزعفران الملون باش تعطينا اللون شوية، والخرقوم تيعطي اللون، حنا كنزيدو شوية ديال اللون ديال الزعفران الملون. وغادي نضيف اخوتي تقريبا كاس الا ربع ديال الماء، وغادي نرجع البرمة ديالي تقلى. غادي نضيف اخوتي الكسكس في القصعه ديالي باش غادي نفزكو الكسكس. اخوتي كل كسكس اللي كتكون من نوعية جيدة، كسكسي تيكون ممتاز. غادي نضيف له الماء اللي كنفزكو مزيان حتى كيولي مبلل، كيطلع الماء فوق الكسكس. وغادي نخلي خوتي الكسكس ديالي غادي يرتاح مده واحد الدقيقة، وغادي نرجع باش غادي نحركو. الكسكس اخوتي الا ما تحركش كيبس، خصك تعاودي تفزكيه شوية عاد باش كيتطلق لك. كل دقيقة تقريبا كنبداو نحركو الكسكس ديالنا حتى كيتضاعف الحجم ديالو ما شاء الله، كيطلع وكيشرب داك الماء اللي ضفنا له. الكسكس المزيان اخوتي راه كيطلع تيعطي واحد الكمية اللي هي معقولة وتساعدكم في الخدمة، ما كيعذبكمش، ما كيتعجنش، كتخدميه انت مرتاحة. صافي اخوتي كما كتشوفوا الكسكس ديالي دابا غادي نضيفو في الكسكاس. انا اخوتي في الاول الكسكس ديالي ما كنضيف له لا ملحة ولا زيت، كنضيف له غير الماء فقط، وفاش كنفورو عاد ديك الساعة من بعد كنضيف له. عندي اخوتي هنا البرمة ديالي تقلات، كنخليها تقلى مده واحد 10 دقائق حتى كتنزل ديك البصيله. غادي نضيف اخوتي هنا عندي 2 حبات ديال الطماطم اللي نقيت، حيدت لهم القشرة وشلتهم رقاق، وغادي نضيفهم في البرمة ديالي. وغادي نضيف الماء بطبيعة الحال، الماء خوتي خصو يكون غليان باش ما كتهرسوش الطياب ديال اللحم ديالكم ديال اللحوم. كان هنا ضفت الكسكس عندي بعد ما تقلات عندي البرمة، ضفت الكسكس تفور التفويره الاولى غير على اللحم، ودابا حيدت الكسكس عاد ضفت الخضرة اللي كتكون شوية كتاخد الطياب، اللفت، وعندي خيزو اللي هو الجزر واللي شو، المهم داكشي عندنا اللي شوية تياخد الطياب، تنخليه غير القرعة هي اللي تنخليه حتى التصويره الثانية. دابا غادي نفزق الكسكس ديالي كما كتشوفوا، ضفت له الملح وضفت له خوتي الماء، وغادي نحركو مزيان. ما دابا راه سخون ما قدرتش ندير فيه ايدي، غادي نحركو بواحد المعلقة هكا كما كتشوفوا حتى كي شوية كتهبط الحرارة ديال الكسكس. وعاد غادي نبدا نحركو بيديا مزيان، وغادي نخليه يرتاح حتى كي تبارك الله كيطلع الحجم ديالو. خليت الخضرة خوتي كطيب مده واحد ربع ساعة، والكسكس خليته في القصعه كيرتاح على خاطرو، وخضره عندي كانت كطيب. دابا عاد ضفت القرعة كيف ما كتشوفوا. غادي نضيف اخوتي واحد جوج ديال الحارات، كاين اللي ما يقدرش ياكل بلا الحار. ودابا عاد غادي ندوز للكسكس ديالي، غادي نرشو شوية ديال الزيت وغادي نطلقو مزيان حتى كيتطلق ليا الكسكس ديالي. تبارك الله يا خوتي، شنقول لكم، الكسكس كنطلعو بحال هكا بيدي رطاب، كنحس به ما شاء الله فيه واحد الجمالية. غادي نرجع دابا الكسكس ديالي يتفور التفويره الاخيرة. التفويره الثانية انا الكسكس اخوتي اللي كنضيف بالخضار ولا بالتفايه كنضيف فيه جوج ديال التفويرات فقط. تنخليو اخوتي القرعة ديالنا كطيب حتى هي مده واحد 10 ديال الدقائق مع الخضرة اللي كانت عندنا من قبل، وعاد كنضيف عليها الكسكس ديالي باش غير كيتفور مباشرة. كنهز الكسكس ديالي باش نسقيه باش يكون مازال سخون. الا برد الكسكسو راه ما تيبقاش ما تيشربناش داك المرق وما تيجيناش رطب وزوين. فاش تجربوها اخوتي ما تنساونيش من واحد ال like، البصمة اخوتي، البصمة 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 اللي خطاكم عليا، والله يعطيكم صحيحتكم ويخلي لكم ما عزيز عليكم. وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء. الناس الجداد اللي كيشوفوا اول مرة القناة ديالي كنقول لكم اشتركوا في القناة باش توصلوا بالجديد ديالي. صراحة الله خوتي راه بلا بيكم ما نقدر ندير والو، اللي خطاكم عليا. كنرش اخوتي الكسكس ديالي مزيان بالمرق اللي تيكون سخون، يلا كنطفي عليه البوطه صافي. كنكب الكسكس ديالي في القصعه وتنبدا صافي كنبدا ندير نخويه هكا في المرق باش الكسكس تبارك الله تيشرب ديك المرق، كيجي رطب فاش كتكوني كتاكليه راه ما شاء الله. والله خوتي الا كيجي ما شاء الله عليه. كيف ما كتشوفوا كنضيف نستف الخضرة ديالي في الجناب، وكنضيف هكا اللحيمه في الوسط. شوفوا اخوتي اللحم كيفاش ولات ما شاء الله، ولات بحال الزبدة، ولات هشيشه تاكليها غير بالفرشيط بلا كسكس، كتجي زوينة، كتكون طايبه، خصك تعطيها غير الخاطر حتى كتقلى وتخليها طيب مده واحد نصف تقريبا ساعة، وعاد كتضيفي لها الخضرة. كنضيفوا لها les choux كيف ما ذكرت معكم، واللفت عفوا وسميتو الجزر، هما اللي كنضيفوا فوق اللحم، وتنخليوه يطيب مده واحد ربع ساعة، وكنضيفوا القرعة والحاره مده واحد 10 ديال الدقائق، وكنضيفوا الكسكس للتفويره الاخيرة بطبيعة الحال. كنذكركم اخوتي مزيان باش تدخل لكم الفكرة ديال الطريقة مزيان وصافي. وتنبداو نسقيو في الكسكس ديالنا. نتوما كيف ما كتشوفوا كيفاش تيجي كسكس ديال التحمر الوجه، تيجي ممتاز. بصراحة الله خوتي فاش هاد الكسكس الا صايبتوه بنفس الطريقة غادي تلقاو الحكمة في المذاق، وغادي تبداو تاكلوا، غتبداو ديروا ديك القيمة ديال في الكسكس، وغادي تجيكم هذيك ما غاديش تلقاو النشوفيه في الكسكس. تنقدموها خوتي بالصحة والراحة.